الكاميرا دي طب هما وشين ليه؟ اشرح يا عم. ده موتور في سلندر. بص ده مبدئيا في وده 6 سلندر. 6 سلندر كده. واحد اتنين تلاتة. بص دي 3 ودي 3 يبقى كام؟ 6 اكيد يعني، انا مش محتاج انقطع يعني. وش سلندر. ده وش سلندر وده برضه وش سلندر، مش عارف ازاي بصراحه الاثنين وش. ما هو وش هنا ووش الناحية التانية. صح، تصدق وش في الجنب ده وش في الجنب التاني، تصدق صح. تمام. وده بقى اللي هو اللي بيركب فوقيهم كله من فوق. لا ده القعدة دي اللي فيها الزيت، ترمبة الزيت. ماشي دي اللي تحت دي خالص. ترمبة الزيت. دي اسمها ايه؟ ده عمود الكرنك. كرانك، مفيش حاجه اسمها كرانك. اجنبي قوي يعني. دي البسات. عادي بيستون عادي، بينزل ويطلع عادي خالص، وبيلف بقى تحت اللي هي بيلف عمود الكرنك اللي تحت واسمه كرنك على فكره. كرنك. عمود الكرنك. ما تشيلش ما هو هنا بقى بيحصل 13 بتاعت الزيت. سبلاش.